أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم وهو العزيز الحكيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع Oh.
فالحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع مثنى وثلاث ورباع ويزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من اذكروا نعمة الله عليكم يا أيها الناس اذكروا غير الله اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم
فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. يا وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير الذين كفروا لهم عذاب شديد
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر فمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فمن زين له سوء حسنا فإن الله يضل من يشاء يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون والله الذي الرياح فتثير سحابا والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فتثير سحابا فسقناه إلى بلد فأحيينا به الأرض بعد موتها والله الرياح
سقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فتثير سحابا والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور من كان يريد العزة فلله العزة جميعا من كان يريد العزة فلله العزة جميعا من كان يريد العزة فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه من كان يريد العزة فلله العزة جميعا من كان يريد العزة فلله العزة جميعا
الطيب والعمل الصالح ينفعه. والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم لكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا والله خلقكم من تراب خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه الله خلقكم من تراب خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما تحمل من أنثى ولا تضع
وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب النجم الثاقب والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر فليأتي
ينظر الإنسان مما خلق خلق مما يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على بلا السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء سنقرئك فلا تنسى سنقرئك فلا تنسى سنقرئك فلا تنسى ونيسرك لليسرى فذكر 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 إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيى قد أفلح من تزكى قد أفلح من تزكى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير
قد أفلح من تزكى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربي فصلى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربي فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى قد أفلح من تزكى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى لا إله إلا الله لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم لإلاف قريش إلافهم الدكتور أكبر الله يكبر منور الليل يا ليل يعمل بيت اللي جابك هنا الليله يا ابو
رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت، فليعبدوا رب هذا البيت لإيلاف قريش، إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا حبيب الله، عليك بإيلاف قريش، إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.